في أسرار بأرقام مصرف لبنان، وفي خوف عند كتار بالسلطة تنكشف هالأسرار. هيدا مش شي جديد، مصرف لبنان من زمان بيخبي أرقامه وما بينشر تفاصيل ميزانيته مثل ما بيفرض عليه القانون، وبيكتفي بنشر مجموعة محددة من المؤشرات يلي هو بيختارها. شو مخبى مصرف لبنان؟ لهلأ ما منعرف كل شي، بس في تقرير تسرب بيكشف جزء من الأسرار يلي مخبية. تقرير من شركات إرنست أند يونغ وديلويت عن ميزانيات المصرف المركزي بال2018 بيدرسوا فيه طريقة إعداد الميزانيات بمصرف لبنان وبيتأكدوا إنه كل شي تمام. ورياض سلامة بيتباهى دايماً إنه ميزانياته مدققة من هالشركتين، إرنست يونغ وديلويت، بس ولا مرة سمح للرأي العام أو الحكومة إنه يشوفوا نتيجة هالتدقيق. مع تسريب هالتقرير بيّنت المشاكل بالميزانيات وإنه الوضع مش تمام أبداً. أرقام التقرير بتفرجينا مصدر أساسي لكيف تبخرت أموال المودعين. المودعين حطوا مصاري بالمصارف، المصارف أخذت جزء من أموالهم وحطتها بمصرف لبنان، ومصرف لبنان استثمر هالأموال بأشياء مختلفة مثل سندات دين أجنبية وودايع بمصارف أجنبية. بيبرهن التقرير إنه في فرق كبير بين قيمة أموال المودعين اللي حطتها المصارف عن مصرف لبنان وبين شو بقى منها فعلياً بمصرف لبنان، وهالفرق كبران بسرعة وبشكل خيالي بآخر 4 سنين. سنة 2017 كان العجز اللي عم نحكي عنه بقيمة 21.4 مليار دولار. سنة 2018 ارتفع ل 29.5 مليار دولار. التقرير بيخلص عند آخر سنة 2018، بس بأول نسخة من خطة الحكومة يلي اشتغلت عليها شركة لازار أنه حجم هالخسائر عالي بال2020 ل 42.8 مليار دولار. ليش صار هيك بهال4 سنين؟ بال2016 بلش مصرف لبنان هندسات مالية هدفها تاخد سيولة المصارف بالدولار، ومقابل هالدولارات عطى مصرف لبنان المصارف وكبار المودعين كميات من الليرات بأرباح كبيرة. هالسيولة بالليرة استخدمتها المصارف نفسها لترجع تشتري فيها دولارات المودعين الباقية بالمصارف ومصرف لبنان وتحولها لبرا. من الطبيعي إذن أنه حجم الدولارات الباقية بمصرف لبنان قلت وحجم العجز كبر. بال2017 وقت عملوا خبراء دراسات حذروا فيها من هالسياسات بالتحديد ونشروا توقعات تشبه كل شيء عم بيقطع فيه البلد اليوم. الخبراء يلي لهم مصالح مع رياض سلامة ردوا بمقالات عم بتطالب بمحاكمة المشككين بسياسات سلامة. كيف كانت هالخسائر عم تتخبى؟ حاكم مصرف لبنان مش أعمى، كان عارف شو عم بيصير وشايف أرقام الخسائر كلها. بأول صفحة من تقرير إرنست أند يونغ وديلويت نكتشف إنه سلامة قرر يعتمد على معايير خاصة فيه لإعداد ميزانياته، يعني ما بده يلتزم بالمعايير المحاسبية العالمية. حجة مصرف لبنان إنه هالمعايير ما بتتلائم مع أهدافه وأدواره، وشركات التدقيق قررت ما تبدي رأي من هالناحية. بيحكي التقرير كمان عن تخبية كل الخسائر تحت بنود السينيوريج يلي هي أرباح بيتوقع المصرف المركزي تحقيقها عبر طبع العملة تيسكر هالخسائر. وبحسب التقرير بكتير محلات قيمة هالسينيوريج ما كانت إلا عبارة عن تقديرات قرر رياض سلامة يحطها بنفسه بدون أي تفسير أو سبب علمي. هل ممكن تخضع هالألاعيب للمحاسبة؟ لما انطرح اسم شركة كرول بنيسان 2020 لتعمل تدقيق جنائي بحسابات مصرف لبنان، انرعبوا كتار بالسلطة وطيروا اسم الشركة من التداول بحجة اتهامها بارتباطات بإسرائيل. والسبب انه كرول شركة متخصصة بالتدقيق الجنائي وشغلتها تلقط هيك ألاعيب بالميزانيات، وما ممكن تعمل أي عملية تدقيق جنائي إذا ما كانت شاملة ودقيقة، لأنه أي تلاعب بشكل فضيحة للشركة. بالمقابل اختار مجلس الوزراء شركة ألفاريز أند مارسل يلي هي شركة عالمية بس مش اختصاصها التدقيق الجنائي تحديداً، فممكن تقبل بعقد بيطلب منها أمور متعددة بس ما بيتضمن التدقيق بهالنوع من التجاوزات. إذا صار هالشي أسرار مصرف لبنان بتضل أسرار، وبتضل خسائر مصرف لبنان كأنها أرقام ما حدا بيتحمل مسؤوليتها، مع أنه هالخسائر هي نتيجة سياسات وقرارات أهدافها واضحة، والتفسير الوحيد للإصرار عليها هو وجود مصالح مستفيدة منها.